السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنتكلم ان شاء الله عن البحر. اكترنا بيحلم بالبحر، واكترنا بيحلم بوجود بالبحر. ايا كان بقى، صافي المية صافية او البحر هائج والامواج عالية. كل ده بنصحى من نومنا متأثرين جدا بحالتنا النفسية من ناحية البحر بالذات، وبنبقى متخوفين وعايزين نعرف ايه بالظبط البحر تفسيره ايه. اول حاجة من ناحية البحر، لما يجي لأي حد الموج هائج وعالي والبحر اسود وشكله مخيف، دليل على ان في ظلم هذا الشخص هيتعرض له. ده شيء اكيد يحصل ظلم للشخص مباشرة بعد هذا الحلم، ومشاكل مش حلوة هو مش قدها، ويحصل له مشاكل صعبة إما في الشغل أو في العمل، ويسمع كلام يزعل والناس تيجي عليه، يعني هيتحط عليه زي ما بيقولوا يعني للأسف. ولذلك هذا الشخص احنا المطلوب منه ان هو يستغفر كتير جدا، ويطلب من الله سبحانه وتعالى ان هو الموضوع يهدى شوية، ويكون المشاكل اللهم اني اشكو اليك ضعف قوتي، الاستغفار كتير، عشان حلم البحر بالذات مفيش كلام بعدها على طول يحدث هذا الأمر. ده شيء أساسي، إذا كانت عزباء، إذا كانت متزوجة، إذا كانت مطلقة، إذا كان عازب، إذا كان متزوج، إذا كان مطلق. البحر وعلوه يأتي بهذا الأمر. يعبر أيضا عن الأمراض. الواحد لما يلاقي أو الواحدة يلاقي البحر جاي على في البيت عنده، أو جاي في مكان الشغل عنده، أو جاي عليه، ده دليل على ان بالذات في المنزل تعرض الاشخاص للامراض، تعرض الاشخاص للامراض اللي موجودين في الحمل، ومرض صعب شويه. اما لو الماء او البحر جه في العمل، يبقى ده ظلم هيحصل له في العمل، ومش هيقدر برضو عليه، وهيكون صعب شوية، وهيكون في حالة من الضعف أو العجز، إنه يقدر يدافع عن نفسه في هذا الأمر أو ياخد موقف. في ناس ممكن يتكرر معاهم الحلم أكتر من متكرر. تقول لي حلم البحر متكرر معايا، أعمل إيه؟ حلم البحر لما يكون متكرر معاكي دليل على ان انتي في حالة عجز عن دفاع عن نفسك، او انت في حالة عجز عن دفاع عن نفسك، ومش بتقدر تغير حياتك، وحياتك هتفضل زي ما هي فترة ما بتشوف البحر ده. بمعنى ان انت في مشاكل مع جوزك واهل جوزك، هتفضلي في مشاكل مع جوزك واهل جوزك، كل شوية هيقرفوكوا يعملوا لك مشاكل. لن ينتهي هذا الامر الى ان تتغير حياتك 180 درجة. هتبص تلاقي البحر مش موجود، ولا يتكرر معاكي هذا الحلم. البحر كمان من ضمن تفسيراته بيعبر عن حدوث بعض المشاكل في البلد او المكان اللي انت عايش فيه، انت او انت عايشين فيه. ولذلك البحر بيدلنا ان في خطر قادم. ولذلك الشخص اللي بيصحى ويلاقي ان البحر موجه عالي وهائج والدنيا ظلام، دليل على ان هو بيقلق وبيخاف، وبيصحى اصلا خايف وقلقان ومتوتر جدا. تمام. فعليك بالذكر والدعاء. الذكر والدعاء هو ده ان شاء الله باذن الله اللي هينقذنا من اي اذى واي ظلم، وربنا يبعد عننا وعنكم ان شاء الله اي ظالم او اي حد يتحكم فينا وهو ما عندوش قلب ولا رحمه. انتظروني ان شاء الله باذن الله في رمز جديد. لايك للقناه واشتراك وكومنت. محتاجين تفسير اي حلم اتفضلوا اكتبوه في التعليقات، وان شاء الله انا بنفسي هرد عليه. انا بشكركم جدا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.